الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لي ولكم وللمسلمين، إنه على كل شيء قدير وغفور رحيم. هذه أيها المسلمون والمصلون الحاضرون، هذه أول ليلة من ليالي العشر المباركة، وسيكون الوتر فيها في آخر الليل إن شاء الله تعالى، يعني بعد التهجد، فيكون وترا واحدا، والقيام بإذن الله عز وجل هو سيكون الساعة الواحدة تماما إن شاء الله تعالى. ونحث أنفسنا ونحثكم على الاجتهاد في هذه العشر المباركة، فإن النبي عليه الصلاة والسلام كان يجتهد بالعبادة، وكان في هذه الليالي يكثر من أنواع العبادات، وكان يشد مئزره ويحيي ليله ويوقظ أهله رجاء أن يكون المسلم قد حاز فضل ليلة القدر، فإنه من قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وكل ليلة من العشر هذه قد جاء أحاديث في أنها يحتمل أن تكون من ليلة القدر، وفقني الله وإياكم.